السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ اموركم بخير، احوالكم جيده. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. مرحبا بيا معكم، مرحبا بكم معايا في قناتي الطبخ مع خديجه. ونبداو باحسن الصلاه والسلام على سيدنا محمد. اليوم البنات غادي نحضر معكم بغرير تيجي زوين ناجح 100% وبلا سميد، يجيب دقيق الفينو. واي وحده مبتدئه، واخا حنا كنا مبتدئات يعني غينجح معها، واخا ما عمرها نجح معها البغرير غينجح معها هذا ان شاء الله. وغنديروا بواحد لي صوص انتما غتشوفوهم معايا وبنكهات مختلفين. نبداو على بركه الله. هانتوما شفتوا البنات انا مستعمله الفينو، دقيق الفينو ماشي السميد. هنا غير عندي كيلو ديال دقيق الفينو. المهم انا هذا هو اللي غنحتاج دابا، اللي بغى يدير هي نص المقادير يديرهم. انا عندي هنا كيلو ديال دقيق الفينو، 3 المعالق ديال دقيق الفورس، شويه الملحه على حساب الذوق ديال كل واحد، معلقه صغيره ديال الخميره فوريه، وجوج خمارات الحلوه. وهنا عندي طروه الماء بارد، انا مستعمله البنات الماء من الروبيني، ما مدفيه ما والو. وما غاديش نتسنى على البغرير انه غادي يخمر ولا غنطيبو هذيك الساعه. نبداو على بركه الله. بسم الله. نضيفوا الملحه، نضيفوا الخميره، نخليو هاد الخميرات الحلوه هي اخر حاجه، ونبداو نضيفوا الماء. بسم الله. انا تعجبني البنات نخدم بيديا، ما نقدرش نتحكم لكم في القياس ديال الماء البنات، حيت كل دقيق وشحال تيشرب. هانتوما انا درت اطرو كامل، هانتوما شفتوا البنات، ولكن ما كفانيش. هانتوما غتشوفوا غنزيد، حيت شفتوا راه باقي قاصح. هاني هنا البنات ضفت نصف لتر، تنشوف شحال غيهز ليا. صافي دابا نخلطوه في الخلاط الكهربائي. بسم الله. بقى ليا واحد شويه بنات حتى نخلطو بوحدو، ومع ذلك غنضيف شويه الماء حيت جاني الخليط قاصح. حتى نخلط هذا حتى غيفيض ليا الكاس، حتى نخلط هذا عاد نخلط هذا حتى هو ان شاء الله. ها هو البنات الخليط ديالنا من بعد ما طحناه. هو البنات راه تيبغي يطحن مزيان شي 5 دقائق وانتم تطحنوا فيه، حيت السر في هذاك الطحين هكاك بحال تقولوا تندلكوه الدلك ديالو بهذاك الطحين اللي تنطحنوا. صافي دابا غادي نضيف هذاك الخليط اللي تبقى ليا قبيله. هانتوما البنات بقى لي هاد شويه الماء هو اللي غادي نزيد في هذا الخليط، حيت قاصح يعني غيكون الخليط ديالنا هز ليا طرونس ديال الماء. هانتوما دابا خلطت هذا الخليط الاول الثاني البنات، هانتوما شفتوا. غنضيف عليه دابا هاد الخميره كلها هي، عاد غنخلط كلشي. هانتوما تخلطوا شويه صافي، ونضيف كلشي عاد نبقى نخلط. باش كلشي ينسجم بانه فيه الخميره. شا هو القوام البنات ديال البغرير، خصو يجي بحال هذا الشكل هكا. صافي دابا انا نرد المقله ديالي تسخن. دابا البنات غنقسم البغرير ديالي، نقسمو على 3 الاقسام.
وشوفوا هما جاوني متساويين. هذا البنات غنخليه هكا تنشوفوا واش مقادين. جاني هذا واقيلا قليل شويه على هذا غنخليه هكا بنات، ما غنضيف ليه والو. وبالنسبه لهذا وهذا الخليط الاخر واحد غادي نضيف ليه النكهه ديال الكراميل. هذا القياس هكا ونخلطو مزيان. تيولي اللون ديالو قهوي. هانتوما شفتوا البنات اللون ديالو كي ولا. وهذا الخليط الثالث غنضيف ليه النكهه نتاع القهوه. هذا قياس البنات. نكهه القهوه ما تخليهش يرجع لينا كحل، بغينا الخليط ديالنا يعطينا اللون كحل باش يجينا مختلف على هذا اللون. هذا غنضيف ليه معلقه ديال الكاكاو. نخلط مزيان. لما تخلطش لينا بنات نرجعوه للخلاط ونخلطوه مزيان. معلقه ما كفاتنيش، غادي نزيد واحد النص. ولا عقد معكم البنات ماشي مشكل، يخفوه بالماء صافي. انا نخويه في الخلاط ونخلطو مزيان وتشوفوا الشكل ديالو كي تيرجع اللون. ها هو الشكل ديالو البنات، شتو كي تيجي. ها نتوما تيعطيني ثلاثه الالوان، بيض وقهوي ومارو فونسي هكا. يعني غنبدا نطيبهم على بركه الله. صافي هي المقله دابا ديالنا البنات سخنات. دابا خصها تكون مقله زوينه خاصه بالبغرير. هانتوما شفتوا الجهد ديال العافيه ما تنقصهاش بزاف، حيت الا نقصتها ما غاديش يجيني متقب وزوين. نبداو بسم الله، اللهم يسر. هانتوما شفتوا كيتخرج. انا نحاول نقرب الكاميرا. شتو تيجي ناجح البنات، وغير بالماء بارد وبالفينو، دقيقه الفينو ماشي بالسميده. صافي دابا انا خصني نحيدها. نعاود معكم وحده بمذاق الكراميل. بسم الله. تنختلفوا المذاقات
تنخرجوا من الشكل الاعتيادي ديال بغير عادي هكا بالنكهات تيجي زوين. وحتى لي صوص البنات انا غنوريكم لي صوص اللي غادي نرافقهم معاهم ان شاء الله. هانتوما شفتوا شو كي تيتخرج البنات تيجي زوين. صافي دابا انا غنحيدها. ما فيها باس البنات الا حسيتوا بالمقله ديالكم سخنات مرات بردوها بحال هكا، ما تخافوا منها، ما والو، ما تخسر ما حتى حاجه. دابا نجرب معكم وحده نتاع مذاق القهوه. بسم الله. هذا البنات هذا الخليط حسيت به ثقيل على الخليط الاخر، يعني الا بغيت تزيدوه شويه الماء غير زيدوا، ما تخافوا ما حتى حاجه. هاهما شفتوا حتى هو بدا يتخرج. انا غنبقى هكا بنات حتى نكمل البغرير ديالي، نتلاقاو في الشكل النهائي ديالو. وهذا هو الشكل النهائي ديال البغرير ديالنا. هانتوما شفتوا كي تيجي البنات، ها هو تيجي غزال كي الشهده. هانتوما شوفوا البنات شفتوا كي تيجي. انا قدمته على هذا الشكل هكا وقدمته على هذا الشكل هكا، شفتوا كي تيجي. وهادو هما لي صوص البنات. هنايا الزبده والعسل، وهنا صوص كراميل راني مشاركه معكم في التحليه ديال الكراميل، وهنايا ذوب الشوكولات مع دانون ديال الفاني تيعطي واحد المذاق زوين بزاف. نتوما غتشوفوا دابا البنات. هانتوما هي الزبده والعسل وغندهنوا بها هذا الشكل هكا. لاصوص كراميل تتجي مع اللي منكه بالكراميل تيعطي واحد المذاق رائع. وهاد لاصوص ديال الشوكولات مع دانون مع هذا اللي فيه القهوه بحال هكا. هانتوما شفتوا كي تيجي البنات، راه يليق حتى للفطور ديال العيد، بما اننا حنا مقبلين على العيد، يعني شي حاجه زوينه الا حطيناها في الطبله ديالنا. الله يدخلوا لنا بالصحه والسلامه يا ربي. ولا عجبكم الفيديو ديالنا ما تنساوش تحطوا لايك وتخليو شي كومونتير زوين وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم وحبابكم. وشكرا، الى الملتقى في فيديو قادم ان شاء الله.